عملة قائمة حسب هاي الموديل. ولد قوم من لا تصلي هنا. دا احكيك لا تصلي هنا. دا احكي لا تصلي هنا قوم. ولد دا احكي وياك لا تصلي هنا قوم من هنا. يا ولد ما سمعت ايش بيك؟ عيني لا تصلي هنا قوم، اكو جامع فوق قوم صلي بيه. لا تقعد تقوم تصلي هنا، اكو جامع فوق يلا. يلا بسرعة خلص وقوم يلا. يلا حبيبي. لمها يلا لمها. قوم. قوم لمها. شنو هذا؟ وين اسكن؟ شنو هذا؟ وجاي يصلي؟ خليه يا ابو يصلي فوق. وجاي يصلي؟ لا خليه يصلي فوق. قبل جاي فوق الزهرة، تفضل جاي يصلي. ايش لك شغله؟ خليه يلا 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 خليه يقوم. هو جاي يصلي، جاي يصلي. ماكو. يلا يلا جاي يصلي. ليه يصلي هنا؟ ليه يصلي هنا؟ حبيبي جاي يصلي حتى لو سني حتى لو شنو عوفه. وانت شنو؟ يا ولد لا تصلي هنا يا ولد، لا تصلي هنا، روح هنا. لا حتشوف يا ولد، لا تصلي هنا. خليه لا شنو يصلي هنا؟ ها؟ شنو يصلي هنا؟ شو ذا سني؟ لا حيولد. تعال احكي تعال تعال. ليش؟ هو متوجه الى الله. ما يخالف. لا متوجه الى الله هو. لا حبيبي لا تصلي هنا يلا. ولد بس ما رخصك تعال احكي. بس ما رخصك. شنو هذا الحكي؟ ما مقبول مني حبيبي. اقول لك ابو علاوي يعني تقبل تبي تصلي هنا؟ اي اقبل. ارض مقدسة سني يصلي بيها. اقبل. شلون؟ اقبل حبيبي لا تصلي هنا حبيبي. سني يصلي هنا ما يصير والله. ما يصير بويا. شنو يصلي؟ ليش ما يصلي؟ سني ده يصلي. عمي امشي سني امشي بطل هاي السالفة. لا بس بطل هاي السالفة سني. بس ما رخصتك ما رخصتك ما رخصتك. حبيبي قاعد هو مأذيك شنو؟ مأذيك؟ هو مأذيك؟ حبيبي ما توصل امشي. لا. امشي. ما رخصتكم ما رخصتكم اخوان ما رخصتكم. تعالوا شوي. حبيبي شنو ما يصير؟ السنة قاعد يزورون عندنا. وين يصلي؟ قاعد يزورون عندنا بالامام الحسين. ماكو، لا ماشي. لا يزورون، انا اقول لك يزورون، انا جماعة اغلبيتها السنة قاعد يزورون. لا حبيبي لا صلي يا ولد. يا ولد لا. بس مرة خصته، بس مرة خصته حبيبي، بس مرة خصته. خابر دوري. على شنو تحكي؟ حبيبي هذا الكلام ما مقبول من عندك. كاميرا خلفية حبيب قلبي. شياك لا قوم منا يا ولد، وخر منا، لا تصلي هنا حبيبي. لا شنو يصلي هنا؟ اوكي حبيبي ما في شيء. لا يا عم شنو ما في شيء، ايش سويت؟ والله العظيم اوكي حبيبي، حبيبي قوم منا، مو احكي وياك حبيبي. الله ايش عليك فيك؟ لا ما يا حبيبي والله عوف، قوم عندي من ورا. قوم حبيبي، قوم قوم عيني، قوم حبيبي. حبيبي بدي احكي وياك، خلي وخر. ليش هذا جامع؟ حرام هذا قاعد عندي. لا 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 ما في جامع صلي بيه عيني حبيبي. شباب اكو جامع صلي بيه، لا تصلي هنا. من حقه يا اخي معليك. ليش؟ قاعد يصلي بقاع الله، تمنع على شنو؟ سند عندك انت؟ سند عندك بالقاع؟ وياك جامع يصلي. ما لك علاقة، يوقف نص الشارع ويصلي. لا ما لا تصلي هنا. تقدر تقول له حبيبي في شيء شنو؟ اقول لك السلام عليكم. انت شيعي؟ نعم شيعي. زين اذا انت اليوم سني تبرع لك بدم، انت محتاج هذا الدم وماكو غير هذا الشخص، هذا الشخص من غير طائفة. مو بسنة؟ ما اخذ من عنده. ما تاخذ من عنده؟ ها مشكلتك. الحشد بيه سنة ولا ما بيه سنة؟ ما تقدر حبيبي. قوم صلي بالجامع. لا اخي لا حبيبي ما تقدر. قوم قوم عين. لا لا ما يخلص، ما يخلص. لا لا ما يخلص، ما يخلص. قوم قوم. هو بعدين شنو انت شنو وظيفتك؟ صفتك شنو؟ لا يصلي. صفتك شنو؟ لا لا يصلي، لا يصلي. فهمني بشنو صفتك؟ صفتك شنو تمنع يصلي؟ صفتي شيعي. عندك محل هنا؟ اي نعم. هذا وين محلك؟ هنا اللي قدام. ودي قدام روح بباب محلك. عين لا يصلي هنا. هو شو لك علاقة انت بيه؟ قوم من هنا حجي. قوم من هنا قوم. شيلها شيلها. قوم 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 من هنا. حبيبي واذا سني يهودي وخل بابا وخل عنا واذا سني يلا. يلا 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 يا موت. نهاية الفيديو شباب. بالنسبة لعبالكم انه كذب او فد شيء او اتفاقية صايرة بيناتنا احنا والناس اللي جربناهم عن طريق هاي التجربة الاجتماعية، ثقوا برب العالمين انه ماكو شيء مفبرك او اتفاقية صارت. بس انا راح اقول لكم شغلة، انه صارت اتفاقية صحيح، بس ويا من؟ ويا اهل المحلات حتى نقدر نثبت الكاميرا، لان مثل ما تعرفون الكاميرا اذا واحد شخص لزمها وبالشارع اول شيء راح يبين، ما راح تبين انه هاي تجربة اجتماعية، اكيد راح تبين انه هاي كذب. ثاني شيء الاهتزاز بالفيديو راح يكون واضح والفيديو يصير مو حلو. فاتفقنا ويا اهل المحلات، واهل المحلات ما كانوا ويانا طالعين، او لان قلنا لهم احنا عنها الفكرة. ولا تنسون الاشتراك وال like ودعمونا حتى نقدر نسوي افكار جديدة، تجارب اجتماعية جديدة. ولو هسه حاليا قمت لان تعبان كلش والله العظيم، وراح ننهي الفيديو هسه و bye bye. خليكم احنا بس كربلاء. بابا جاي يصلي، جاي يصلي. لا ماكو، يلا يلا جاي يصلي. ليه يصلي؟